طلع الكاميرا بتخلع الفوطه وبتصور نفسها والناس كلها بتضحك لما بتعمل كده. وفي عيد ميلاده بتحط الصوره اللي لسه مصوراها في التورته وبيلاقي الصوره وهي لابسه هدومها وبقول لها انت بتعملي ايه؟ وبترمي له الفوطه بتقول له انا عارفه انك بتخوني مع جولي وبقول لها لا ما حصلش. والبنت بتقول الصراحه احنا بنحب بعض. ولولا بتستغرب لما بيسمع كلامها وبقول لها لا ما تظلمنيش. والبنت بتقول له طلقني وبقول لها كويس ان ده حصل عشان أنا اصلا كنت عايزه اطلقك، انت كان وشك فقر عليا. وبقول لها انا عايزه اتجوز جولي. والبنت بتستغرب لما بيعرض عليها الجواز وبتقول له انت بتعمل ايه؟ وبقول لها كويس انك عرفتي الحقيقه. وبدي للبنت الخاتم وبقول لها تتجوزيني. وبتقول له اكيد صاحبه عمري مش هتتجوزك. بس البنت بتوافق على طول وصاحبتها بتصدم فيها وبتطلع تلم هدومها وبتمشي. والبنت بتقول له انا بعمل كده عشان مصلحتك. وبتقول لها لا انت بتاعت مصلحتك. وبتقول له هو بيحبني وما صدق سابك، هتعترضي على امر ربنا؟ وبتقول لها انت اصلا ما حدش بيكمل معاك عشان فقر. وبتبصها وبتطلع الكاميرا والصوره بتطلع على طول. وبتقول لها انا اقول له على الحقيقه. وبتجري وبتقفل عليها الباب. وبتنزل الولد وبتقول انا اسفه وبتوري له الصوره. وبتقول له احنا كنا متفقين مع بعض. وبقول انا كنت عارف بس حبيت اختبركم. وبقول لها انت طالق ومش هتاخدي مني النفقه عشان عارف ان انت كنت بتعملي كده عشان تاخدي كل الفلوس.